السلام عليكم، وشنو هي الحاجة الأولى اللي حاب تفيزيتيها في أمريكان؟ حاب نفيزيتي لوس انجلوس. واش من lieu en particulier في لوس انجلوس؟ هوليوود. La ville des stars. حاب نروح نشوف كلش تما. ان شاء الله ان شاء الله، ميرسي. وشنو هي الحاجة اللي توحشتها في الجزائر؟ Bon، الحاجة اللي توحشها في الجزائر c'est الماكلو، كان الماكلو، القعدة تاع الفاميليا، الحباب، افاس هادوما كاع يتيك tout ce qui est traditionnel، الطابع تاعنا. Bien sûr. هذه هي حكايته. شنو هي الحاجة اللي عجبتك بزاف في ال UK؟ C'est la ville est animée, تما. كاين plusieurs activités, on peut faire plein de choses et ça c'est vraiment bien. Donc on peut toujours trouver quelque chose à son goût. Les تساعدنا et voilà. Merci beaucoup، يعيشك. وشنو هي الحاجة الأولانية اللي حديرها في ال UK؟ نروح la chambre تاعي. وموراها؟ موراها نبدا نقرا. وموراها activité ولا كاش حاجة؟ Peut-être le sport, le foot. تشوف les gyms هكايا pour voir. Voilà، على حسب، je sais pas encore. Bien sûr، كي تلحقوا لنا. Voilà.